عندك شكون في عائلتك عنده lupus؟ متقلق عليه وتحب تعاونه؟ تحبوا يفهم مرضه ويتقبله؟ تحب تعاونه يفهم دويته وعلاش لازم ياخذها؟ مالا اجا نحكيو.